الترجي والتنفيذ من ادريس المحيرسي. ادريس المحيرسي في القامة الأول، جول جول. هيثم الشويني أسبق من الجميع، سدد بالراس في زاوية بعيدة على الحارس زياد جبالي، والهدف الأول للترجي في دقيقة 25. هيثم الشويني يفتتح التسجيل للترجي، كان أسبق من قاسي عبد الرزاق في القائمة الثانية. هيثم الشويني يفتتح التسجيل ويعطي أسبقية 1-0 للترجي. ردة فعل وغضب من المدرب فوزي المنزلتي، ربما هي لوم على غياب الرقابة. 1-0 للترجي، وصاحب الهدف هو هيثم الشويني. يلعب كرة لعمار الشمال، مرفوع عمار الشمال، قاسي عبد الرزاق، ضربة جزاء، ضربة جزاء للنجم بعد لمسة يد من سامح الدربالي. سامح الدربالي استلام من قاسي عبد الرزاق ولمسة يد في انتظار الإعادة. من لمس الكرة؟ الدربالي أم محمد علي اليعقوبي؟ ضربة جزاء يعلنها الحكم الجزائري مادي عبيد شارف قبل أقل من 3 دقائق من نهاية المباراة. هذه إعادة لتوسيعة عمار الدربالي، هو اللي لمس الكرة. هل هناك لمس أم لا؟ على كل القرار لمادي عبيد شارف، يعلن عن ضربة جزاء. ضربة جزاء للنجم في توقيت 89 دقيقة لعب. من سيتولى التنفيذ؟ بغداد بونشا. بغداد أمامه معز بن شريفية، بغداد بن شريفية، بغداد بونشا في انتظار طبعا يعطيه